لبيك اللهم لبيك لبيك. إخوتنا الكرام، لا يعقل ولا يقبل أن يذهب الحاج إلى بيت الله الحرام قبل أن يتفقه بأركان الحج وواجباته وسننه ومستحباته وصفة حجة النبي صلى الله عليه وسلم وما ينبغي أن تكون عليه أخلاق الحاج. ثانيا، لا يعقل ولا يقبل أن تؤدى هذه العبادة الجليلة أداء بعيدا عن مقاصدها وثمارها. ثالثا، لا يعقل ولا يقبل أن يعود الحاج من أداء هذه الفريضة كما ذهب. رابعا، لا يعقل ولا يقبل أن يوجد الحاج في المشاعر المقدسة دون أن يشعر بأية مشاعر مقدسة. خامسا، لا يعقل ولا يقبل أن يتحرى الحاج سنة أو مستحبا ويرتكب من أجلها معصية أو أن يتجاوز فريضة. سابعا، لا يعقل ولا يقبل أن يحدثك الحاج عن كل شيء في الحج إلا الحج. ثامنا، لا يعقل ولا يقبل أن يرمي الحاج الجمرات تعبيرا عن معاداته للشيطان ويعود إلى بلده ليكون ألعوبة بيد الشيطان. لا يعقل ولا يقبل أن يقتصر أمر الله في هذه الفريضة على أن يأتي الحاج من بلاد بعيدة ليجلس في المشاعر المقدسة يأكل وينام ويتكلم في شؤون الدنيا. لبيك لا